السلام عليكم ورحمة الله. السلام. إخوان، كما كتلاحظوا هاد التلاميذ ديال الثالث ابتدائي، كما كتلاحظوا هما كيقراو بلا طاولات ديالهم. اخ محمد، يمكن لك تصرح لينا بهذا انا عندي المشكل اللي ولدي وقع دابا؟ انا ولدي مشى عندي، قال لي راه باركين بلا طاويلات. جيت اخويا لقيتهم باركين بلا طاويلات. ها الراجل توا كاينه بنتك، يا كاينه بنتك. هذا السيد توا في عمره 60 سنة توا. خويا، هذا القسم ديال الثالث. زيد زيد، تفضل. بغيت ديال هاد الوليدات ضايعين من القسم ديالهم، واش باركين على الدرس. ما يمكنش لينا هاد الولاد نضيعوهم، ما يمكنش لينا نضيعوهم. هاد الدرس كيفاش يضيعوا هاد الوليدات؟ كل عنده 4 كيلومتر، 5 كيلومتر، والدراري الصغار وضايعين فيهم. المدرسة كلها ما عندها لا حارس، ما عندها لا مدير، ما عندها حتى شي حاجة، ما عندها هاد المدرسة. واش هي مركزية وما بقات مركزية؟ لا نعرفوا علاش ما جيتاش ما مركزية، ما بقات مركزية علاش؟ خصنا نعرفوا. هاد المدير ما كاين لا مفتش لا مدير لا والو، كانت المدرسة ما كيراقبوهاش، لا الواد كيضيعوا. علاش كنضيع حنا؟ مضاربين ثمن على ولادنا باش نقريهم ولا نضيعوهم؟ ما خاصهمش يديروا هاد التلاميذ. هادشي تقريبا هاد المشكل منين تو هو واقع هاد المشكل هذا؟ منين تو هو المشكل ديالها؟ لا فيسيات لا والو. يجيو يشوفوا هادشي. شوفوها. يمكن كان صغيور، كان صغيور منش مع خوه. خوها. دابا قسموهم. يمكن لك دابا تقول لنا قسموا لنا طاولات وليدات شحال صغيور وشي شحال عقل. نسولوا التلاميذ، شحال من يوم باش حيدوا لكم الطاولة ديالكم؟ شحال من يوم تقريبا دابا؟ سيمانة ونص. شي سيمانه، شحال؟ كان سيمانة ونص. شي سيمانه ونص تقريبا.